عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد من دورة الدروب شيبينج من امازون الاوباي. اليوم ان شاء الله باش نشوفوا لي ديفيرون تيب دي بوتيك سور ايباي. سي انتي بديت في الدروب شيبينج وحققت نسبة مبيعات عالية، دونك باش تتعدى لمرحلة الاحترافية باش تعمل بوتيك خاص بعرض المنتجات متاعك. دونك باش نشوفوا لي ديفيرون تيب دي بوتيك، لكن قبل ما نبداو ما تنساوش تعملوا سبسكرايب، تفعلوا الجرس باش اي فيديو ننزلو في القناة توصلكم نوتيفيكاسيون. ونبداو في موضوعنا لليوم. بيان سور لي ديفيرون بوتيك، هذه الصفحة بيان سور هذه الفاز بروفيسيونيل دون ايباي. شنو يمكننا لي بوتيك ايباي؟ يمكننا ان نعرضوا المنتجات متاعنا، ان نتمتعوا بدي فغي اي دي زوتي بروفيسيونيل، معناها يمكننا نعملوا بوتيك اونلاين خاص بينا اون جينيرال. نشوفوا لي ديفيرون تيب دو بوتيك. بيان سور لهنا حاط لي بوتيك ايباي فونت كوم ان بروفيسيونيل، دونك لهنا يشرح لي ان بو دو بوتيك. Là, le boutique eBay vendre comme un professionnel. Le boutique eBay convient aux vendeurs professionnels qui souhaitent développer leur activité et multiplier leur potentiel de vente. C'est-à-dire يشرح لنا انك تعمل متجر على ايباي يمكنك انك تخدم خدمة احترافية باش تفعل وديفلوبي الاكتيفيتي متاعك وباش ترفع من عدد المبيعات متاعك. دونك لهنا يحط لي tous les avantages de boutique eBay، يحط لي des rapports de vente، يحط لي deux conditions requises pour ouvrir un boutique eBay. شوفوا par exemple les avantages. بيان سور من بعد طبعا نحط لكم اللين في الديسكريبشن تحت الفيديو باش تدخلوا وتقراو. لي بوتيك ايباي تو لي افانتاج: بوتيك بازيك، بوتيك à la une ou bien بوتيك بريميوم. هنا عندي 3 تيب دو بوتيك. دونك نهبط شويه. Pourquoi vous inscrire à une boutique eBay؟ علاش تعمل الانسكريبسيون على بوتيك، تعمل متجر على eBay؟ اول حاجه accès à une marketplace global، يعني يكون عندك مكان خاص بيك تعرض فيه المنتجات متاعك. une boutique en ligne avec sa propre IRL que vous pouvez customiser pour mieux refléter votre marque. c'est-à-dire يمكنك برابط خاص بالمتجر متاعك تنجم تبارتاجي على لي زوتر ريزو سوسيو باش تعرف بلا مارك متاعك للناس. دونك اول حاجه يمكنك من اسباس تعرض فيه المنتجات، ثاني حاجه IRL خاص بيك، ثالث حاجه frais d'insertion inclus pour les annonces au format préfixe et en cher. دونك يعطيك اوسي البوسيبيليتي انه اي انونس تهبطها تنجم تحط فيها لو بريفيكس، معناها لو بري دو برودوي. accès au booster de vente، معناها تنجم تعمل بوستي les produits متاعك. frais d'insertion inclus pour les annonces publiées sur nos sites internationaux، boutique à la une et premium. دونك يعطيك انه ينجم يعمل لك بوبليسيتي على لي بوتيك اللي موجودين في السيستم متاعو، مي هذا جوست لي بوتيك على اون و لي بوتيك بريميوم، خاطر احنا شفنا فما 3 تيب دو بوتيك. nouveaux avantages variables selon les nouveaux de boutique، هذوما امتيازات selon التيب نتاع البوتيك اللي انت اخترته. فما bon de réduction pour les emballages eBay، c'est-à-dire انت سي باش تعمل livraison le produit tout ce qui est emballage فما un frais de réduction. rapport de performance et conseils d'optimisation، فما des rapports على les ventes متاعك ويبعث لك des conseils باش تحسن من الخدمة متاعك. réduction sur les tarifs des annonces sponsorisées، معناها عندك تخفيض على الاعلانات الممولة اللي تعملها على المتجر متاعك. هما الخاصيات دي بوتيك ايباي. بيان سور انتي مش ديراكتومون جوست بديت في ايباي ديراكتومون تحل متجر على ايباي. ليه؟ اخدم بالميثود العادية. اخدم اول مرة يعطيك الايباي انك تنزل 10 منتجات، بعديك حاول انك تطلب زيادة في عدد المنتجات لين توصل 100 200. كيف تحقق على القليلة كل يوم من 2 à 5 برودوي، معناها من 2 à 5 فونت بار جور. وقتها خمم انك تعمل متجر على ايباي، خاطر المتجر على ايباي ما هوش مجاني مدفوع، دونك لازم كل شهر تدفع على الايباي. دونك هذه مرحلة افونسي في الدروب شيبينج، ما تخممش فيها بور لو مومون، مي عملت لكم الفيديو هذا باش تعرفوا ايباي
ما عندوش حدود. نجم تبدا بشويه بشويه لين تولي بروفيسيونيل ويولي عندك البوتيك متاعك على اي. دونك لهنا عندي بوطون سانسكرير اون بوتيك اي سي انتي تحب تعمل لانسكريبسيون. لهنا عندي لا كومباراتيف دي بوتيك اي يعطيني اون كومباريزون ما بين لي بوتيك. دونك لهنا عندي باغ اكزومبل لي فوليوم دو فونت. لهنا با د بوتيك سي انتي ما عندكش بوتيك. بوتيك بازيك هو النوع الاولاني، البوتيك على اون والبوتيك بريميوم اللي هو النيفو الفي، النيفو تري بروفيسيونيل. لهنا الفوليوم دو فونت pour les boutiques basiques faibles et moyens. لهنا البوتيك على اون moyen et le boutique premium élevé. Le tarif mensuel pour le cas اللي انتي تخدم من غير بوتيك دونك ما تدفع حتى شيء. n'a payé uniquement quand vous vendez. ما تدفع كان وقت ما تصير فونت، معناها الا ما يشري شخص من عندك برودوي دونك تدفع 10% الاي. سي البرودوي متاعك ب$10 دونك تدفع الاي 0.10. دونك 10% تدفع الاي $1. دونك هكا هو لي الضرائب اللي ياخوها الاي. تو نشوفوا فيديو نحكيو فيها على المونطون نتاع الضرائب اكسيتيرا. لهنا البوتيك البازيك باش تخلص كل شهر 19.50 اورو. البوتيك لا باش تخلص 39.50 اورو في الشهر. والبوتيك بريميوم 149.50 اورو في الشهر. لهنا annonce gratuite par mois, format préfixe 30 jours ou valide jusqu'à annulation sur ebay.fr. دونك لهنا les nombres des annonces gratuites اللي تتحصل عليهم في البوتيك بازيك 300. لهنا البوتيك على اون 10,000 برودوي والبوتيك بريميوم illimité. لهنا annonce gratuite par mois, format préfixe 30 jours ou valide jusqu'à annulation sur nos autres sites. هذه au cas où باش يعرض لك لي برودوي على الاي ou bien باش يعرضهم على لي زوتر سيت. في البا دو بوتيك في البوتيك بازيك ما فما كان لوبسيون هذه موجوده في البوتيك على اون، في البوتيك بريميوم. في البوتيك على اون ايطالي يعرضك على الايطالي 10,000، على اسبانيا 10,000 ريوميني دونك 1500. لهنا ايطالي ليميتي، اسباني ليميتي اكسيتيرا. دونك هو يعطيك بليزيور اوبسيون. مي انتي كيف ما حكيت في البدايه نتاعك ما تحاولش تعمل بوتيك. لهنا فري دانسيرسيون باغ انونس سيبليمونتير. دونك لهنا يعطيك دوطخ شوا باش تزيد تفهم شاك بوتيك شنو لي سبيسياليتي نتاعو، شنو لوبسيون اللي موجودين فيه. كيف ما تراو هذوما كلهم دي زانونس. دونك انتوما توا نحط لكم اللين حاولوا تقراو. كالعاده اذا ما تفهموش اون فرونسي اعملوا تراديكسيون اون انجلي او بيان اون عرب. دونك باش نطلع لهنا سي انتي تحب تعمل لانسكريبسيون دونك باش تكليكي لهنا سانسكرير ا اون بوتيك اي. دونك لازمني ندخل للكونت نتاعي سو كونيكتي. جوست باش نوريكم لي زيتاب باش نكليكي لهنا كونتينيي. دونك لهنا هذوما انواع لي بوتيك. عندي البوتيك كلاسيك اللي نخلص عليه 19.50 دولار بار موا. البوتيك على اون نخلص عليه 39.50 دولار بار اورو بار موا. اي لو بوتيك بريميوم اللي هو تغيير بروفيسيونيل نخلص عليه 149.50 بار موا. باهي لهنا عندي ريدكسيون frais d'insertion y compris 300 annonces au format préfixe et 20 annonces au format enchère. Donc لهنا البوتيك على une يعطيني réduction على les frais d'insertion، يعطيني aussi l'option d'emballage ou les ventes à l'international. Donc لهنا زاد انه يعطيك deux choses. اول حاجه l'emballage réduction de 10% على l'emballage، و aussi انه يمكنك انك تبيع على الانترناسيونال، c'est-à-dire هو يعمل لك بوبليسيتي على لي سيت الموجودين في الخارج باغ اكزومبل ايطالي فرنسا اكسيتيرا. لهنا البوتيك بريميوم دونك كالعاده ريدكسيون كوميزيون sur les prix finaux, accès exclusif aux réductions en fonction de la croissance pouvant atteindre 15%. Donc لهنا يعطيك aussi la possibilité d'une commission toute égale à 15% على كل accès exclusif aux réductions en fonction de la croissance pouvant atteindre. يعطيك une réduction
على لي برودوي نتاعك. لهنا لي زانونس سبونسوريزي معناها تنجم تعمل لي زانونس سبونسوريزي للبرودوي نتاعك. هنا عندي امبالاج اي، لهنا فونت انترناسيونال. بيان سور لهنا اوتي سيرفيس نجمو تزيدو تقراهم بار ديتاي. بعديك سي انتي باش تعمل لا كرياسيون دو بوتيك، دونك تسيليكسيوني اماه البوتيك اللي تحب تعملو، بوتيك كلاسيك او بيان بوتيك على اون او بيان boutique premium. Donc là, vous pouvez inscrire un boutique à la une ou bien premium. Vous devez posséder un compte professionnel. Donc, moi, j'ai une possibilité pour le moment, un compte à la une, c'est-à-dire boutique à la une ou bien boutique premium. On dirait juste un boutique classique. خاطر مازلت في البدايات. Donc, نجي لهنا. لهنا يكتب لي اختار نوم دو بوتيك، دونك نكتب البوتيك نتاعي اسم البوتيك وبعديك نكليك اغلاء كونتيني. جوست نعمل معاكم في لي زيتاب باش اللي يحب يعمل بوتيك في المستقبل يعرف وين يمشي اكسيتيرا. لهنا ديتاي دو لا كوموند، انسكريبسيون كلاسيك مونسيال فرانس، نجم نعمل موديفيكاسيون باش ندفع 19.50 اورو. جيستيونير دو فونت برو، دونك ما فماش ما عنديش دي فيس، دونك لهنا 19.50 هي اللي باش ندفعها. بيان سور جي لو جاكسبت لي كونديسيون. ولهنا تكليكي سانسكرير افيك دي فري، دونك تعمل لانسكريبسيون سانسكرير. Donc vous êtes désormais inscrit à une boutique classique ou un gestionnaire de vente pro. Vous réservez très prochainement un email de confirmation. Vos annonces en cours s'afficheront dans votre nouvelle boutique eBay. L'URL de votre boutique eBay sera hstore.ebay.fr Sabrina Khalsi. Vos inscriptions mensuelles commencent d'aujourd'hui. Configuration de votre boutique. Si انت تحب تعمل configuration للبوتيك نتاعك. ولهنا عندي جيستيونير دو فونت برو. بيان سور سي تحبوا لي نعمل فيديو على الكونفيغوراسيون دو بوتيك ما تنساوش تكتبوا لي في التعليقات. نتمنى فيديو اليوم يكون فيه فايده للناس الكل، وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرى باذن الله.